قبلة بوليسية. عندي كلام رائع لا أستطيع قوله، أخاف أن يزداد طيني بلة، لأن أبجديتي في رأي حامي عزتي لا تحتوي غير حروف العلة، فحيث سرت مخبرا يلقي علي ظلة، يلصق بي كالنملة، يبحث في حقيبتي، يسبح في محبرتي، يطلع لي في الحلم كل ليلة، حتى إذا قبلت يوما زوجتي أشعر أن الدولة قد وضعت لي مخبرا في القبلة، يقيس حجم رغبتي، يطبع بصمة لها عن شفتي، يرصد وعي الغفلة، حتى إذا ما قلت يوما جملة يعلن عن إدانتي ويطرح الأدلة. لا تسخروا مني، فحتى القبلة تعد في أوطاننا حادثة تمس أمن الدولة. أنا ليس لي علم الحواد كي أخرج الجبل العظيم من الحصاد، وأجر آلاف الفوارس كالأرانب من بطون القبعات. أنا ليس لي علم لتعبئة الشجاعة في القنان، أو فن تحويل الخروف إلى حصان. أنا لست إلا شاعراً أبصرت نار العار ناشبة بأردية الغفاة، فصرخت هبوا للنجاة، فإذا أفاقوا للحياة ستحتفي بهم الحياة. وإذا تلاشت صرختي وسط الحرائق كالدخان، فلأن صرخة شاعر لا تبعث الروح الطليقة في الرفات. أنا شاعر حر أعاني من حرقة الآباء، أقتبس المعاني ومداد أشعاري تقاطر من دموع الأمهات. فمتى ستوحي بالهوى شفة الهوى لي، ومتى ستطلع وردة الآمال في تلك الدوات؟ شعري عصارة عصركم، ولا تطلب مني الصناعة المعجزات. أوطانكم رهن المنية، والبقية في حياة الصولجان، ورقابكم تحت السيوف، وحتفكم فوق اللسان، ودماؤكم تجري دراهم فوق أفخاد الغواني، وذواتكم سجادة لنعال أبناء الذوات. هذه بذور حياتكم، واللافتات هي النبات. لا سوق عندي للأماني، روحوا اشتروا تلك البضاعة من دكاكين الولاد.